العنوان اللي بينا كان ده ايه؟ اللي بينا كان ده ايه؟ واللي قلته ليه؟ اسمه ايه؟ وقول لي ليه؟ فين كلامك؟ فين حنانك؟ كان اغاني عليا منك ولا اقول بس ايه؟ فين عواطفك ولا شوقك؟ كان في لهفة زي ده منك واحنا جنبك، راح ده فين؟ ولا لك بر تاني رسيت عليه؟ واما لك بر تاني جيتنا ليه؟ ولا ايه كانت حكايتك؟ كنت دايب فينا دوب، ولا كدب وخلع علينا مش هلوم نفسي لا؟ ولا كدب وخلع علينا مش هلوم نفسي لا؟ مش هلوم قلبي لا، مش هلوم روحي لا. لو في لوم مني يبقى مش عليا، ألوم عليك. اللي هن عليه كان انت، واللي بعنا هو انت، واللي خدنا هو انت. ليه نسيت كنت ايه وقلت ايه وعملت ايه؟ كنت ايه ودلوقتي ايه؟ الجواب ده منك انت، ليك عليك مش مني لا. منك انت. شوف انت ايه؟ كان في فكرك اني لعبة ومش هدور على الكرامة؟ كان ده ظنك الجواب كله عندك؟ مش هجاوبك. كان ده ليه؟ انت جاوب قول لي ليه؟ انت ايه كنت عندي؟ كنت ماضي ولا اقولك كنت حلم في ليل سراب وصحيت عليه ما لقيتوش؟ النهارده فيه نهار كله شمس، بعد منك فيه ربيع. سيبني وابعد، انسى ابكي في يوم عليك، انسى ابكي في يوم عليك. اللي بينا كان ده ايه؟